السلام عليكم بنات، لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم واحد الفكرة باش نقدروا نحتفظوا بالكرعه الحمراء واحد المدة طويلة في المجمد ديالنا. كما كنعرفوا الكرعه الحمراء ما كتقدرش تصبر لنا في الثلاجة وكدغيا كتضيع لنا. انا هاد الفكرة جربتها وقلت علاش لا ما نجربهاش معكم. خديت الكرعه الحمراء ديالي وقطعت منها اللي استعملته اللي بقى ليا شديته ودرته في الطحين هكا مزيان، دهنت داك الطريف ديالي جيدا بالطحين وضعته في واحد الكيس ديال البلاستيك الغذائي ووضعته في الثلاجة. فهانتوما غادي تشوفوا معايا، غادي نغسل هاد الطريف وغادي تشوفوا ان القرعة راه كتبقى مازال طرية بحال تقول عاد شريناها. تقريبا انا هاد القرعة راني احتفظت بها في الثلاجة لمدة 20 يوم، يعني كما كتشوفوا راه ما هبطاتش، يعني مازال شاده في راسها بحال عاد شريتها جديدة. اكيد البنات عجبتكم الفكرة ديال اليوم، فما تنساونيش من like، كذلك تبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم او على مواقع التواصل الاجتماعي، ولا كنتي عارفه الفكرة اكيد خليها لي في التعليق.